واحد دايز من الدار البيضاء وواحد جاي من الرباط وقال لي قاسو، ما قاسوش. لعب قاطع. ما قاسوش. عادي. اللعاب غادي كيجري مع l'action، ما قاسوش. قناة الرياضية البيضاوية كدير l'action اللي بغات. مظلومين من التحكيم من بدات البطوله، من الماتش ديال الرجاء وحنا باقي كنظلموا، وغنديروا البطولة ان شاء الله. بالظلم غنديروا. غنديروا البطولة. وديما عسكر، ديما عسكر حتى القبر. كنا مشتاقين لثلاث نقاط صراحة باش نصعدوا الترتيب ان شاء الله، ولكن اللي شاهد المقابلة راه غادي يشوف ان هناك كان تحيز تحكيمي كبير. شفنا ان الحكم في عده مناسبات ضيع الفريق. احتكاك اللي شفناه عادي بين اللاعب حدراف واللاعب بركاني وما كيأثرش على سير الكره. ما عرفتش انا كيفاش هذا الحكم بعيدة على l'action وما غيأثرش على الكره ورجع للفار حدراف قاطع جيت الشبكه. وكانت ضربه جزاء باينه. وضربه جزاء. وما عطاهاش. ضربه جزاء اللي فيها لمس ما اليد. عرفناش التحكيم مالو مع الجيش الملكي. رجع كان ديما من بركان اليوم. ديما عسكر. صراحة ديما الماتش عسكر. الرياضية البيضاويه. نظرا ل aller و retour ديال الدنيا. سي جلال، هاد جلال اللي ديما كنحتو حنا جمهور الجيش الملكي بجلال سيد، لا هو سيء لا هو الاخ ديالو. ما عرفناش مع الجيش الملكي. الا رجعتوا للمقابلات كاملين اللي فاتوا غتعرفوا المشكل ديال هاد الجيدين بجوج اللي حنا كنقولهم سيئين بجوج معاهم مع الجيش الملكي. ديما كنعانيو مع هاد les arbitres بجوج، وكنتمناو من الجامعة المغربية لكرة القدم انها تراجع التحكيم هذا باش نولي البطولة تولي عندنا بطوله في الافق. راه باش تشوف باش راه باش كان البهجه. واش غنقول لكم؟ هاد الجيد مبغاش يبعدوا منا هاد الجيد اخوه. حنا ديما مع هذا الفريق هذا في السراء والضراء، ولكن اليوم التحكيم كان ماشي في المستوى. قاسي، قاسي. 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 حيد حيدنا اصابه ديال حيدنا. ما تحسبش. بلاتي. الماتش اللي فات بينالتي تحسب. حيد. انا دابا خليه يدوي، خليه يدوي، خليه يدوي، خليه يدوي. حيدنا اصابه ديال رضا سليم مشروع وما صفرش على بيلانتي، وهو باغي غير الماتش يخرج بتعادل لا من طرف البركان ولكن الجيش الملكي تتبقى ديما الجيش الملكي وعندها جماهير غفيره، وان شاء الله تنتمناو ان شاء الله باش يديو لنا هذا الكاس هذا والبطوله ان شاء الله راه جاية بشوية بشويه. بغينا بطوله شريفه، ما بغيناش حنايا هادشي في الكواليس اللي كيسوقونا الحكام، كيسوقونا كل ماتش كيسوقوا فينا. هادشي راه عيب، هادشي راه اما تكون البطولة كلشي فحال فحال ولا غير يوقفوها. راه ما يمكنش واحد ضربه بيديه بين العالم وحكم ما تيرجعش للفار، حشومه هادشي. ما بقيناش نقلبوا على حنايا على البيع والشراء، وديما عسكر والبطوله عسكرية وال Champions League عسكريه. اخي اخي، والقناة الرياضية. كما كتشوف معنا مقابله ديال الجيش الملكي مع نهضة بركان، كنا طامعين في الفوز، ولكن اللعابه تيظهر عليهم شي شوية ديال العياء حيت داروا ماتش كبير تبارك الله في ال aller وال retour ديال ال Champions League. حنا جبنا شي تعادل، كلاسينا ال premier ان شاء الله. شو ديما بلا كارمي وتعيش وتحيا وتعيش كل في هادشي، وديما جيش، ديما جيش الملكي وهما اطفال ديالنا. solo ultra عسكري. تنقول باللي ان تنضرب تحية للجيش الملكي وقرعتهم يربحوا هذه البطوله، وشكرا على الجيش الملكي. السلام عليكم اخوتي، السلام عليكم اخوتي. Champions League، حنا بغينا Champions League. لعبوا يا اللعابه، حريماش، رضا سليم. السلام عليكم. كيف ما كنشوفوا المقابلة اليوم كانت باينة غتكون صعيبة شوية من بعد خسارة ديال بركان، خسارة اللي خسرات كاع الواجهات اللي لعبه فيها من بعد الخسارة ديال ال Champions League اللي ربحناهم. ما بقاو ما في بركان ما بقات لعبه على حتى شي حاجه. كنا عارفين الماتش غيكون صعيب. كنظن انه داك البيت اللي تحيد لينا كنظن ما فيها والو. حدراف كان قاطع قطعه عادية حتى في الشوفه ديالو، راه كان غادي يجي البار الاخر قاص فيه تشكل، يعني كنظن ان ما هو الاخر اللي قاص فيه، يعني ما كانش خصها كان البيت خصو يتحسب. واش غنقولوا حنا، مازال المسار باقي طويل. الماتش ديال ان شاء الله ديال عقوب منصور ان شاء الله راه حتى هو راه في المعقيل هنايا في الرباط، غنحاولوا نربحوه نزيدوا في الصداره، وان شاء الله الرجاء نبقاو غاديين match match ان شاء الله. وان شاء الله راه البطولة عسكرية وال Champions League غتكون حتى هي عسكريه، وديما عسكر. تحية.